هذا هو الروبل، عملة الدب الروسي. الملاكم منذ دبت فيه الحياة قبل قرون، وعرف من تقلبات الدهر ما يعجز أيا من عطاره أو صيارفته، فما همه يوم إن خسر عشرات الجولات، لأن كل همه أن يأتي يوم يسقط فيه منافسيه بالضربة القاضية. إنه الروبل الذي بدأ في غابر الأزمان كل قطعة منه تشتري قطع مواش. وصل الحال به بعد سقوط الاتحاد السوفيتي أن تحتاج 1000 منه لتشتري صحيفة. أحوال المد والجزر والرفعة والضعة باتت العنوان الأبرز للروبل الروسي، حتى قبل أشهر قليلة، وتحديدا في مارس عام 2022، عندما هبط لمستوى متدن بعد أسابيع من الحرب الروسية الأوكرانية وبدء العقوبات الغربية على موسكو، حينما بلغ الدولار أكثر من 135 روبل. بعدها مرت 3 أشهر وروسيا في خضم حرب ضروس وعقوبات من المفترض أن تدفع برأس المال الأجنبي والمحلي في أي دولة أخرى إلى الفرار نحو ملاذات آمنة وعملات ودول أخرى. ومع انتظار العالم جر سعر صرف الروبل إلى الحضيض، انتفض الملاكم ووقف ليعود إلى الحلبة. رغم الحرب والعقوبات، صعق الروبل الجميع في يونيو الماضي، عندما بلغت قيمة الدولار الأمريكي نحو 54 روبلا فقط، ما مثل ظاهرة استثنائية من ظواهر قضايا المالية الدولية. فالحديث بكل بساطة يدور عن معدل تغير في سعر صرف الروبل بنسبة 150% مقابل الدولار، الذي بدوره كان يزداد قوة جراء الحرب واستفادة اقتصاد أمريكا منها، في ظل السقوط الحر ليورو أوروبا التي نجح رئيس روسيا فلاديمير بوتين بمعاقبة عملتها وقلب الطاولة على الدولار القوي عملة العالم. لا تتوقف هنا، لأن هذا الوثائقي سيأخذك برحلة عبر الزمن، تبدأ من يومنا هذا والروبل الذي أنقذه وحافظ عليه دهاء بوتين، وصولا إلى اليوم الذي ولد فيه الروبل وكان في المهد جبارا ثريا. ولتصلك وثائقيات ستاب نيوز أولا بأول، ليس عليك إلا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. في 24 من فبراير، بينما كانت جيوش روسيا تقتحم الجبهات لحرب أوكرانيا، أطلق الغرب حزمات متتالية من العقوبات الاقتصادية ضد روسيا، بينها تجميد احتياطات بلغت نحو 300 مليار دولار من أصل 640 مليار دولار من احتياطات روسيا من الذهب والعملات الأجنبية خارج حدودها. ورغم أن روسيا كانت تحتفظ باحتياطات دولارية عدة خارج حدودها تحسبا لتعرض بلادها إلى هزة اقتصادية كبيرة بهدف ضمان تدفق العملات الأجنبية من الخارج إلى السوق المحلي، ما يمكن روسيا من شراء البضائع والسلع الأساسية مثل المحروقات والحبوب، إلا أن هذه الاستراتيجية أثبتت عدم نجاعتها منذ فرض أمريكا عقوبات على إيران، لأن البيت الأبيض يستطيع عبر وزارة الخزانة الأمريكية احتجاز أي دولارات في أي مكان بجرة قلم، لحرمان الدولة المعاقبة من الاستفادة منها واستعمالها. إلا أن السيناريو الذي حدث مع إيران وغيرها من الدول المعاقبة استطاع الروس جعله مختلفا وأشبه بدرس اقتصادي لكل العالم، حيث لم تفلح توقعات الغرب بانهيار الروبل مع تجميد أمريكا أموالا طائلة للبنك المركزي الروسي، بل سرعان ما انقلبت الآية وبدأ الروبل يسجل مكاسب حتى وصل إلى مستويات لم يسجلها حتى قبل الحرب، بمكاسب تخطت 55% مقابل الدولار الأمريكي، ما جعل العملة الروسية التي من المفترض أن تتدهور وتترنح الرابح الأكبر بين 31 عملة رئيسية حول العالم، لتقف مراكز البحث الاقتصادي في العالم تتفرج وربما تتعلم الدروس من مكاسب الروبل بعد إجراءات راديكالية اتخذها بوتين، بينها الانتقال إلى الروبل الروسي في صادرات الغاز للدول التي صنفتها موسكو بغير الصديقة،
بما في ذلك دول الاتحاد الأوروبي. ورغم محاولة دول رفض الضغط الروسي، لكن دولا أخرى أذعنت وأعلنت قبولها التعامل بالروبل في الواردات من روسيا لتفادي أزمات الطاقة التي تعد روسيا من أكبر مصدريها إلى القارة العجوز، ما دفع إلى حماية الروبل وتعزيز قيمته في السوق، بينما بدأ انهيار اليورو. كما عمد بوتين إلى إلزام المصدرين في روسيا ببيع 80% من عائدات النقد الأجنبي في بورصة موسكو، بالتزامن مع إعلان البنك المركزي الروسي مجموعة إجراءات للحد من الطلب على العملات الأجنبية، على رأسها الحد من سحب المواطنين الدولارات وعملات أجنبية من حساباتهم المصرفية، مع حظر المصارف بيع العملات الأجنبية لصالح العملاء مدة 6 أشهر، إضافة لتقليص الواردات من البضائع، مع بلوغ فائض ميزان المدفوعات الروسي مستوى تاريخي يتراوح بين 200 و 300 مليار دولار نهاية العام. كما أدى ارتفاع أسعار حوامل الطاقة عالميا بسبب العقوبات على روسيا إلى ازدياد عوائد روسيا من تصديرها. ورغم اضطرار روسيا إلى بيع برميل النفط بسعر يقل 20 إلى 40 دولارا عن سعر السوق لتغري دول العالم بشرائه وتتجاوز العقوبات الغربية، إلا أن هذه السياسة أجدت نفعا حتى مع الولايات المتحدة التي ما برحت تشتري نفطا روسيا بكميات كبيرة عبر شركات وسيطة. ولم تغفل روسيا إضافة لإجبار دول على الدفع لها بالروبل عن ضرورة عقد اتفاقات مع دول حليفة للتعامل بالعملات المحلية، على شاكلة الاتفاقية الأخيرة مع إيران في مجال الطاقة. كما أن هناك سعيا روسيا حثيثا لعقد اتفاقيات تبادل حيثما أمكن بالعملات المحلية، ما يفتح بوابات أخرى للواردات والصادرات الروسية من الهند إلى أمريكا اللاتينية، بالتزامن مع عروض لدول وشركات بقبول الدفع بالدرهم الإماراتي لزيادة مرونة بيع غاز ونفط الروس لكل العالم رغم العقوبات، ما يشي بأن الروبل الروسي قد يحقق المزيد من المكاسب مستقبلا، خاصة حال نفذت روسيا تعهداتها بربط الروبل بالذهب الأصفر، ما يضمن استقرار الروبل مدة طويلة وحتى صعوده مقابل الدولار واليورو. روبل قوي وروسي فقير. في وقت يبدو أن من المفهوم تمكن الدولار الأمريكي من الصعود، مع التضخم الكبير الذي يضرب الولايات المتحدة ومعظم العالم جراء الهيمنة العالمية للدولار وتسعير أغلب مبادلات التجارة الدولية به، لكن يبقى من المذهل ارتفاع الروبل الروسي مقابل الدولار، مع أن معدل التضخم في روسيا تجاوز حاليا 18.7%، بينما كان 8.7% مطلع العام الحالي وقبل بدء الحرب على أوكرانيا. ورغم أن معدل ارتفاع الأسعار الروسي أعلى بكثير من معدل التضخم في الولايات المتحدة أو كندا أو بريطانيا أو الاتحاد الأوروبي، إلا أن الروبل مستمر بالارتفاع، ما قد يطمئن سيد الكرملين حاليا، لكنه يعلم في الوقت ذاته أن هذا الروبل القوي لا يمكن أن ينعكس إيجابا على مستوى معيشة الروس في الوقت الراهن على الأقل، لأن الإدارة الروسية لا يمكنها ببساطة انتهاج نهج الولايات المتحدة التي تستفيد من ارتفاع سعر صرف الدولار لتخفيض أسعار الواردات، بل على العكس، فإن عقوبات الغرب على روسيا تقيد قدرتها على الاستيراد، ما يعني أن الروبل القوي لن يخدم روسيا بمقدار ما تعتمد على الواردات من دول غربية، إذ أن الواقع يؤكد أن العقوبات هي أحد أسباب قوة الروبل، لأنه مع انخفاض الواردات إلى روسيا ينخفض طرح الروبل لشرائها في سوق العملات الأجنبية، وبالتالي يزيد سعر الروبل مع انخفاض المعروض منه قسرا. ولو تمكنت روسيا اليوم من العودة للاستيراد كما كانت قبل، سينزل الروبل عن قممه بعد استخدامه عالميا،
بينما لن يغير هذا شيئا من الإحصاءات الرسمية الروسية التي أعلنت في 10 يونيو عن أن عدد الروس القابعين تحت خط الفقر ازداد من 12 إلى 21 مليونا. ورغم وجود مؤشرات تدل أن معدل التضخم في روسيا قد يميل إلى الانخفاض تدريجيا مع رفض بكين الاستجابة للعقوبات الغربية والاستمرار بكون الصين في المرتبة الأولى من بين الدول التي تستورد منها روسيا، إذ إنه بحسب إحصاءات رسمية فإن روسيا استوردت في عام 2021 بضائع بأكثر من 300 مليار دولار، بينها 73 مليار دولار من الصين وحدها. ورغم أن الصين جزء كبير من الحل، لكن بقية سلسلة الدول المصدرة لروسيا تجعل من المستحيل اليوم انعكاس قوة الروبل على الشعب الروسي، لأن ألمانيا تأتي في المرتبة الثانية والولايات المتحدة في الثالثة، بينما كوريا الجنوبية خامسا وفرنسا سادسا وإيطاليا سابعا واليابان ثامنا. وحال جمع الواردات الروسية من الدول الغربية إضافة لكوريا الجنوبية واليابان اللتين تدوران في فلك الغرب، ستتجاوز واردات روسيا منها 124 مليارا من أصل 300، ما يعني أن واردات الدول التي تصنفها روسيا اليوم بغير الصديقة تفوق عادة 41%. وبالتالي من الطبيعي تزامن ارتفاع قيمة الروبل مع صدمة عرض داخل روسيا لا بد لها من رفع الأسعار محليا، إلا أن هذا الارتفاع ما زال في حدوده الدنيا، وكان سيكون أسوأ لولا القرار الاقتصادي غير الاعتيادي من بوتين برفع سعر الفائدة إلى 20% قبل تخفيضه فيما بعد إلى 9.5%، وإجبار المصدرين الروس على تحويل معظم عائداتهم من العملة الصعبة إلى الروبل، مع فرض القيود على تحويل العملات الأجنبية للخارج، إضافة إلى إيجاد أسواق دائمة لتصريف البضائع الروسية والحفاظ على أسعار الصادرات الروسية، ما يجعل أحد أهداف تخفيض سعر الفائدة مؤخرا وتخفيف القيود على العملة الأجنبية إلى 50% بدلا من 80%. كان منع الروبل من الارتفاع أكثر من اللزوم للمساعدة على إبقاء تدفق عوائد الصادرات الروسية، خاصة وأن روسيا قد لا تستطيع فعل الكثير بأكوام الدولار الأمريكي واليورو إلا في بقية العالم غير الخاضع للعقوبات الغربية، وهو ما يكرس على المدى البعيد هيمنة الدولار واليورو عملتين عالميتين، الأمر الذي تنبه له بوتين فبات يقوم عملات أمريكا وأوروبا بالداخل من دون أن يسعى لاستخدامها كثيرا، وإنما وضع مخططات لعقد صفقات التبادل بالعملات المحلية من بوابات سياسية وأيديولوجية تدفع قدما صوب نظام نقدي دولي متعدد الأقطاب يحلم به بوتين لدفن هيمنة الدولار الأمريكي لصالح الروبل. ولئن كانت الضربة الأولى له بدأت بإسقاط اليورو أمام أول امتحان، يبدو أن الدولار سيكون المعركة المقبلة للروبل الذي ولد قبل الدولار واليورو بمئات السنين. وإليك قصة الروبل في سالف الأزمان. في مطلع القرن الثالث عشر ظهر اسم الروبل في إمارة نوفغورود إحدى مدن الشمال الغربي لروسيا، وحينها استخدم اسم الروبل للدلالة على السبائك المشكلة من حوالي 200 جرام من الفضة. وما كان يميز سبيكة الروبل آنذاك إمكانية تقسيمها إلى عدة قطع لتداولها بين الناس كنقود، بدلا من الجلود وفراء الحيوانات المستعملة قبل ذلك التاريخ. وبحسب مصادر تاريخية روسية فقد اشتق اسم الروبل من كلمة روبلي التي تعني الشقوق، على اعتبار أن سبائك الفضة كانت تحتوي شقوقا تسمح بتجزئتها بسهولة إلى قطاع واستعمالها في عمليات البيع والشراء. لكن كل هذا لم يسمح بتداول قوي للروبل بين الناس بسبب قيمته المرتفعة، إذ كانت سبيكة واحدة تكفي لشراء قطيع كامل من الأبقار، ما حدا بكثير من الناس
استعمال القطاع النقدية الأجنبية كبديل عن الروبل حتى بداية القرن الثامن عشر، عندما تنبه القيصر بيتر الأول أو العظيم إلى ضرورة وجود عملة محلية يمكن للسكان التعامل بها، فأمر بإصدار مسكوكات فضية صغيرة الحجم عام 1704. وفي القرن التاسع عشر بدأت روسيا القيصرية إصدار الروبل على شكل أوراق بنكية من أجل تيسير التداول النقدي، ليبدأ الروس باستعمال القطاع الفضية والأوراق البنكية معا في تعاملاتهم المالية. وجراء غياب الفهم الاقتصادي الحقيقي لمعنى إصدار العملات، انتهج المصرف المركزي بروسيا طريقة الطباعة المكثفة لهذه الأوراق بغرض تمويل الإنفاق المتنامي للدولة، ما أدى إلى انهيار سريع لقيمة أوراق الروبل بعد منتصف القرن التاسع عشر. وفي عام 1897 عوضت السلطات الروسية حينذاك قطاع الروبل الفضية بقطاع أخرى مسكوكة من الذهب، لكن الروبل الذهبي اختفى من التداول مع بداية الحرب العالمية الأولى، وأصبحت الأوراق البنكية غير قابلة للتحويل إلى الذهب أو الفضة. ومع حلول حقبة الحرب الأهلية الروسية بعد ثورة البلاشفة عام 1917 عرفت روسيا تضخما جامحا أدى إلى انهيار قيمة الروبل من جديد. حينها تفتق ذهن الشيوعيين عن فكرة تقوم على إلغاء النقود تماما، إيمانا منهم بأن الاستمرار في استعمالها يعيق إقامة مجتمع خال من الطبقية، وظنا منهم بإمكانية استغناء الناس عنها. إلا أن الروس بطبيعة الحال لم يستطيعوا الاستغناء عن وجود عملات يبيعون ويشترون بمقتضاها، ما أدى لظهور عملات نقدية محلية في جهات مختلفة من البلاد، الأمر الذي أجبر النظام الشيوعي الحاكم على تنفيذ إصلاح نقدي وإرجاع الروبل إلى التداول بدءا من عام 1932، وحينها أصبح معروفا بالروبل السوفيتي حتى انهيار الاتحاد السوفيتي. وفي عام 1992 اعتمد الروبل الروسي عملة رسمية جديدة لدولة روسيا الاتحادية، وكانت قيمته ضعيفة للغاية مقارنة بالفترة السوفيتية، حيث كان الدولار الواحد يعادل ما يزيد على 5000 روبل. وهذا لم يكن أسوأ ما عرفه الروبل، لأن روسيا عادت لتعرف أزمة اقتصادية طاحنة خلال عامي 1997 و 1998 لتتعمق مشاكل الروبل. اضطرت السلطات معها إلى إصدار روبل جديد يعادل 1000 روبل قديم. بعدها تمكن الروبل من تحسين قيمته أمام العملات الأخرى جراء الإصلاحات الاقتصادية التي أدخلها بوتين، لكن الروبل عاد ليدخل أزمة جديدة منذ عام 2014 بعد سيطرة روسيا على شبه جزيرة القرم، عندما انهارت قيمته أمام العملات الأخرى، خاصة اليورو الذي بات يساوي 100 روبل حينها جراء العقوبات الاقتصادية التي فرضها الغرب على روسيا، ما أسهم في تراجع كميات العملة الصعبة التي تدخل البلاد مقابل زيادة في حجم الأموال التي غادرت التراب الروسي. وفي وقت كانت السلطات الروسية تجاهد لرفع قيمة الروبل، عادت الأزمة لتتعمق أكثر عام 2016 جراء هبوط أسعار النفط بشكل كبير في بلد تقوم صادراته أساسا على قطاع الطاقة، ما انعكس سلبا على إيرادات الدولة من العملات الأجنبية، مقابل تزايد الحاجة لتنمية الاحتياطات من النقد الأجنبي لمواجهة الطلب المتزايد، نظرا لارتفاع واردات الأسر والشركات الروسية من السلع الاستهلاكية والتجهيزية. واليوم رغم اشتداد أوار الحرب، إلا أن الروبل الروسي يعيش أفضل فترات حياته في وقت ينهار اليورو عملة الاتحاد الأوروبي.